لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أبر الأمة أفئدة وأتقاها، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شد في النار. معاشر المؤمنين، ونحن في مستهل شهر رجب، هذا الشهر الحرام، تمسكوا بهدي نبيكم صلى الله عليه وسلم وما سارت عليه القرون المفضلة، واحذروا البدع والمحدثات، واعلموا أنه لم يصح ولم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء مخصوص في فضله، وكل ما ينقل من أخبار عن استحباب العمل الصالح فيه أخبار ضعيفة أو موضوعة، كما عليه المحققون من أهل العلم رحمهم الله. إخوة الإيمان، وفي هذه الآونة من أعقاب الزمن انتشر ظلم عظيم عم وطم، وهو ما تعيشه بعض الشعوب المستضعفة من ظلم جماعي كالشعب الفلسطيني الأبي وأكناف المسجد الأقصى وبيت المقدس، حيث يعانون الحصار والدمار والتشييد والتقتيل والنزوح والتهجير والتنكيل من العدو الصهيوني الغاشم، لا سيما وقد حل بهم موسم الشتاء القارس، وعضهم زمهريره بناته القارس. ونسأل الله أن يرفع الظلم عن المستضعفين والمظلومين في كل مكان، وأن ينزل عليهم من دفء لطفه ورحمته ما يؤمن خائفهم ويطعم جائعهم ويكسو عاليهم ويرفع الضر والظلم عنهم ويقوي ضعفهم ويكبر كسرهم بمنه وكرمه. وهنا يشاد بالمواقف الثابتة والراسخة والمشرفة لبلادنا الغالية المملكة العربية السعودية تجاه القضية الفلسطينية والمقدسات الإسلامية. حفظ الله المملكة وسائر بلاد المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها من كل سوء ومكروه، ورد عنا وعن المسلمين كيد الكائدين ومكر الماكرين وعدوان المعتدين، إنه سميع مجيب. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله سرا وجهرا على خير الورى طرا وأفضلهم شرفا وقدرا، نبينا محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي، كما أمركم بذلك المولى الكريم العليم. فقال جل جلاله في الحد الجلي: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء ذوي القدر العلي والشرف الجليل: الصديق أبي بكر، والفاروق عمر، وعثمان ذي النورين، وعلي أبي السبطين، وعلى الآل والصحب أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى. يا خير من تجاوز وعفا، وعنا معهم بمنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، ووفق أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق والتسديد إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، وإلى ما فيه الخير والرشاد للبلاد والعباد. ووفق يا رب جميع ولاة المسلمين. اللهم وفق رجال أمننا، اللهم وفق رجال أمننا والمرابطين على ثغورنا وحدودنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث، ولا تجعلنا من القانطين. اللهم وفق أبناءنا وفتياتنا للنجاح والصلاح والفلاح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن